معاجبيني ابد، يعني جدول الضرب من هسه ما حافظين، ترى عيب عليكم بنات. اهم شي بالرياضيات هو جدول الضرب. اسمعوا هاي النصيحة من عندي، ابدا ما تنجحون ولا تفتهمون ولا تجون تحلون اي شي بدون جدول الضرب. رجاء اطلب من عندكم تحفظون اياه كلش زين، وراح اراجع لكم بيه يوميا، اشوف منو حافظه ومنو لا. اجي تريدين 10؟ سمعتوا؟ ماما هسه احكي شلون حافظين جدول الضرب؟ يعني ابسط شي اليوم انضربت 10 عوادي على ايدي. هسه راح يبدي الدرس، بعد ما راح الحق اسمع لكم جدول الضرب واشوف منو حافظه ومنو لا. الدرس الجاي ان شاء الله اسمع لكم، تمام بنات؟ سي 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 سي. وحدة. سير قلتي على اساس تعطينا امتحان، نسيتي تقولي لنا عليه. أمسي عليك حبيبتي رويدة، معناته انتي ما تقدرين بالدرس. عليك. طبعا ذكرتني صديقتكم وزميلتكم رويدة، وأنصحكم وياكم الامتحان، فإن شاء الله غدا الامتحان صفحة 54، تمام؟ اقروها زين مع أسمعكم جدول الضرب، لا تنسون نهائيا، ضروري في الامتحان. تمام بنات؟ اقروا زين. ايه تقول صديقتكم، هي هاي هم صديقة تجيب صديقتها الأذية. إن شاء الله أموت يا ربي من نار باكر ولا أفتح امتحان الرياضيات.